ايه هلا طبعا انا بحبها، بحبها، وصلنا 3 سنين ولا ممكن انه بخلي اي شخص يتقرب صوبه، ولا ممكن. رجال يقدرني شو رجال ابدا. يا جماعة الخير، اليوم الحب مزايد بقلوب الشعب، لهيك اليوم اغلب مقابلاتنا عن الحب. حبك فرصة انت وياها. قد ايه لك بتحبها قلت لي؟ 3 سنين. طب كم مرة حبيت بحياتك؟ حبيت كتير. مرتين، مرة سنة أولى. طب الحب الأول كيف بلش؟ كيف زبطتها؟ صدفة. صدفة ومن بين كل الناس علقني. شلون؟ تحكي لي شوي عن هالصدفة؟ هلا ما فيني كثير بغمق لك بالحكي، بس انه خلص صدفة ببيروت بلبنان. قسما بالله برنس. سمعت فيها ببيروت؟ نعم. اخذت رقمها؟ لا، هي اللي تكلمت معي، مش انا اللي تكلمت. هي اللي طلبت. معناته بدي اسالك شوي عن تفاصيل، كيف زبطتك؟ كنا بعرس، okay، وعم تطلع علي، يعني انغمرت فيني. ايه يلا؟ انغمرت فيني. انغمرت فيك؟ كيف انغمرت فيك؟ طيب شو عملت؟ شو عملت؟ يعني قامت اعطتك؟ ايه، عينها بعيني هاي. اخر شيء لاطتني على صفحة التيك توك، تكلمت معي قالت لي انا فلانة فلانة، قلت لها اهلا وسهلا. انت عرفتها دغري؟ ايه. حبيتها؟ على بداية أول حب يعني كنت مبسوط كثير يا سيدي، حب الخرج. بس بعدين أكلت صدمة. صدمة كبيرة. من جايين لتفاصيل الصدمة. رحتوا وفتوا وطلعتوا سوا انت وياها؟ لا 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 لا, لا. كان حب الكتروني؟ حب تلفون، بالواقع يعني شفتها. كم مرة؟ مرتين. بس مرتين خلال سنة؟ هلا هلا كنا نحكي على التلفون خلال سنة، بس المقابلة مرتين. طيب بدي اسألك سؤال، كنت تطلب صورها للبنت؟ لا. قلبك عامر بالإيمان. من شوي طلع معي شاب قال لي نحن ما بصير نطلب صورة من بنت بنحبها. أكيد أكيد، لأنه الإنسان يحسبها على عرضه وشرفه. يعني شرف، نزاهة، إخلاص، محبة، تفاني، عفاف. وكما تدين تدان، المعاملة بالمثل. نعم منك. كيف انتهت هي العلاقة؟ انتهت هي العلاقة، تقدمت قالوا عم تدرس، okay، نطرتها نطرتها، اكتشفت انه عم تحكي مع شخص، خلص انت يا بنت الناس من طريق وانا من طريق. عم تخونك. عملت شيء معاها ردة فعل قوية؟ لا، ما علي، يعني ما بعاتبها صراحة. ما عاتبت؟ ما عاتبتها لانه قليلين ولادين الاصل. قديش ضليت لها تخطيتها؟ سيد مالك، هل تسمعني؟ 8 اشهر. 8 شهور. كان اجى لا يعني شخص نساني الماضي. شلون بلشت حكايتك مع الشخص الجديد يلي هلا انت بلشت المقابلة وانت عم تحكي عنه؟ الشخص الجديد اجى صدفة. صدفة ومن بين كل الناس علقني. واستملكته، يعني صار مملكتي، وكان يعني بعز مشاكلي معي وحدي. كيف كانت هي الصدفة؟ معلش تحكي لنا هيك تفاصيل، الشعب بيحب التفاصيل. هلا ما فيني بحكيك الصراحة. وين التقيتوا بس؟ وين التقيتوا؟ مش ملتقى، كمان على التواصل، بس هيدي منا وفينا، يعني ما فيني. يعني بتقربك. خصوصي. والنعم منك. ومن اصلك حبيبي. لك معاها 3 سنين. نعم. نسيتك الحب القديم؟ كثير. كيف صار هذا الشخص مملكتك مثل ما عم تقلي؟ مملكتي لانه كان معي على الحلوة والمرة، والاصيلة اصيلة مهما كان الامور، لو بتسكنها بخيمة خلاص بتبقى اصيلة. هي مترباية على العز. يعني هي اللي بتعيش معك على الخبزة والبصلة إذا جارت الأيام. أكيد أكيد، لأنه عينها مليانة. إمتى ناوي تتجوز؟ قريبا، بس خلص ناوي تتأهب. خلص دراستي. شو عم تدرس؟ هلا عم بدرس بكالوريا. الله يقويك يا رب. طيب إذا اليوم بدك توجه كلمة للحب القديم على الكاميرا، شو بتقول لها؟ يا أسفي على نفسي.